أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحانك وبحمدك منتهى علمك يا رب. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد ولك الثناء ولك المجد. اللهم لك الحمد ولك الثناء ولك المجد. اللهم لك الحمد وإليك المشتقي وأنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا
لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ارحم على هالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم اشفني شفاء كاملا عاجلا غير آجله. اللهم اشفني شفاء كاملا عاجلا غير آجله. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم إنك حق وقولك حق. وإذا مرضت فهو يشفين. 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 رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. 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 وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيني. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ينقيني من كل شيء يؤذيني من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيني. بسم الله ينقيني. بسم الله ينقيني من كل شيء يؤذيني من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيني. بسم الله ينقيني. بسم الله ينقيني من كل شيء يؤذيني من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيني. بسم الله أرقيني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضر وبر من شر ما ينزل من السماء من شر ما ضر في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات. اللهم اصرف عني عيون العائنين وحسد الحاسدين وسهر الساهرين. اللهم اصرف عني ما أصابني من حسد الأقرباء والأصدقاء والزملاء والجيران وحسد الرجال والنساء وما أصابني من أعين الإنس وأنفس الجن. اللهم اصرف عني ما أصابني من حسد الأقرباء والأصدقاء والزملاء والجيران وحسد الرجال والنساء وما أصابني من أعين الإنس وأنفس الجن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نكمتك وجميع سخطك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام ومن سيء الأسقام. يا شافي يا الله يا شافي يا الله يا شافي يا الله يا شافي يا الله يا شافي يا الله. اللهم إنا عبيدك وبنو عبادك وبنو عمائك نواسينا بيدك ماذ فينا حكمك عدل فينا كذاك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا
وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أنت الشافي، اللهم أنت الشافي، اللهم أنت الشافي، اللهم أنت الرزاق، اللهم أنت الوهاب، اللهم أنت العتاب. يا منان يا هنان يا منان يا هنان يا شافي يا الله، يا شافي يا الله، يا شافي يا الله.